فيه هيك؟ يا ماما خوفتني، شو بدك يعني يوم اصلا؟ لا بس انا سود وشي من تحت راسي. انت وشك اسود من يوم ما الله خلقك، لا تحطها براسي. انا طول عمري وشي ابيض وقلبي دافي ولساني نظيف. بس عقلك مصدي ما بتفكر. ليش شو عقلي؟ ما بوشي، لو بتفكر ما كنت قطفت وردة من على امها. ها ما بيطلع من الشم ولا ممنوع؟ انت بتعرف حالك انك فاقد حاسة الشم، خليها بالجنينة، ضروري تدبل بين ايديك. تدبل بين ايدي احسن ما تعيش بعل. بيطلع لها يلي بيسمعك تقول لحاله داير المسيسيبي والامازون على كعابه. ليش؟ شو انا مقصر بحقك؟ طلع حواليك، كيف ما اطلعت بتلاقي تقصير، طقم كاسات ما في، طقم صحون ما في، معلقتين وشوكة وابريق مبخوش تحت الزنبوعة. الناس مو بالصحون والكاسات. بإيش لكان؟ بالأخلاق. لو كان عندك ذرة أخلاق ما كنت تجوزتني. يا ميسا يا ميسا بدي ولد بدي ولد. أنا مو فقاسة. انت الك الشرف تكوني فقاسة لعائلة المشنشل. ليه دخيلك شو بتفرقوا عن غيركم؟ stainless steel بيت المشنشل ولا تيفال لا يلصق. لا تتمسخري، انت بتعرفي جدي مين كان؟ ب7 نعام ما بينذكر اسمه الا ببلش من كل الجهات. بس بس بلا قلة ادب. ليش قلة ادب؟ والله الحقيقة مرة. لك يا ميسا، انت ما في ميسا. على الورق حبيبي على الورق. لك ولو كان على القليل احترمي كبرتي. تمام كبرتك بحترمها. شلون؟ طلقني، اعتقني يا اخي، اعتقني اعتقني. نجوم.